السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في قناة الطبخ المغربي مع عابدين. اليوم كنتواجدوا في منطقة حد الدرا، وبالضبط أمام واحد لوزين أو معمل ديال زيت الزيتون، مجموعة ذات النفع الاقتصادي وحدة إنتاج زيت الزيتون، بيع زيت الزيتون بالجملة. غادي ندخل ليه ان شاء الله وغادي نشوفوا مراحل طحن الزيتون واستخراج الزيت. هذا هو المعمل كيف تيبان لكم من الدخله. غادي ندخلوا ان شاء الله لداخل ونشوفوا المراحل. هنا كيف كتشوفوا كيف تندخلوا في قاعة الاجتماعات تلقاو واحد بلاكا مجموعة ذات النفع الاقتصادي ومجموعة التعاونيات اللي منخرطين في الجيو. كاينه تعاونية الكراكا، كاينه تعاونية أدقي، تعاونية سيدي بونوار، تعاونية تيوت، تعاونية الفلاح، تعاونية الصويرة، تعاونية الشجرة المباركة، تعاونية عين الحجر، وتعاونية السلام. هنا لا ريسبسيون دي زوليف، لا ريسبسيون ديال زوليف. السلام عليكم. هنا لا ريسبسيون دي زوليف. Il va se transmettre par la banque à l'extrémité de la banque. Avec la banque, il faut que tranquille 5 ans. Avec tranquille 5 ans, et chaque année à engager, on va dégager les feuilles de l'olive, il va tomber dans la laveuse. هذا هو السيستم ديال لافاج ديال الزيتون. عندنا دو بومب اللي في تحت، اون بومب ا اير اي لوطر او نو. هذاك لونسومبل اير او فورمي دي موس ناتيريل بور لافي دي زوليف، و ميم طون فورمي دي فاك بور ترانسميتر لي زوليف جيسكو لافوز دابا. ابري il va le transmettre avec un piston fin au broyeur. كيطلع لنا بيستون فان باش يطحن، هذاك هو البرويور. من بعد كيديستريبي لي مالاكسون. ها لي مالاكسون ils sont 5 مالاكسون، chaque مالاكسون comprend un طون. من بعد كديستريبي لاباط على لي مالاكسون، وهذا الدور ديال المالاكسون هو كي مالاكسي هذيك لاباط pour former, pour rassembler plutôt les gouttes de l'huile pour former un film d'huile. Et il ne doit pas, c'est très important, il ne doit pas dépasser 45 minutes, entre 35 et 45. علاش؟ لأن pour l'extraire, pour garder le polyphénol. هذا البوليفينول très sensible. تجيب زيتون من الشجرة وتحنوه باش تغاردي هذا البورسونتاج اللي هو entre 3 et 8. هذا المالاكسون إلا ديباسا 40 minutes كيبدا كينقص لو طون ديال البوليفينول في الزيت. هذا هو الدور ديال المالاكسون. من بعد ابري الماراكساج كان واحد لابومب كتسمى اون بومب مونو كي فا ترونسميتر لاباط ديكونتور. هاد الديكونتور الدور ديالو هو يدور اي بون فيتاس. الدور ديالو هو انسيباري ما هو سائل وما هو صلب. السائل هو الزيت والماء كي طون في لا بروميير فاز ايسي، و الغرينيون والبيل اللي هو قاس شويه اولا ثقيل، il va tomber في l'extrémité ديال كونتور. هنا كاينه غير العمليه غير ديال لا فيتيس اوميغا اونغيلير. دابا كيسيباري هاد لي ديفون ماتيير سولون لا دونسيتي، الكثافه ديال كل ماتيير. الزيت والماء اللي هو خفيف شويه كيطيح اللور، والعظم ولا بيب اللي هو ثقيل كيطيح قدام. من بعد الزيت كيطيح في واحد فلتر فيبراتوار راه كيبلو اشنو كيفيبري كوم سا باش كاين شي ديبري بحال هكا ديال الفيتور
qui profite du الماء qui va refouler avec une pompe vers le séparateur final. Avec le séparateur final qui tourne à une grande vitesse. Le même principe pour le décompteur. كيفاش؟ لأن هنا كيطول 7 متر par minute 7000 دورة في المينيت. اشنو كيدير؟ حتى هو كيسيباري دو فاز، لا فاز ليكيد كي هي لا دونسيتي 1 ولا فاز ليجير اللي هو الزيت اللي كاين لا دونسيتي انفيريور à 1 qui va remonter et va couler dans le récipient comme vous voyez. Et الماء كيطيح لنا لتحت لأن لا دونسيتي كاينة كيمشي لنا vers les eaux usées. من بعد هذاك الكرينيو واللحم اللي طلع عليه كاين هنا في واحد لافيس فونفان. هاد لافيس كي فا لو refouler vers l'extérieur qui doit séparer à son tour. من بعد هذاك البيل pour العظم كيوصل على l'extérieur ديال لوزي وكيسيبارو غنشوفو فيما بعد. هاد لاباريت كتدي الويون، هو البرانسيب ديالها هو لا فيتيس ديال الاوتيلير كتسيباري لنا العظم كيطيح لنا ولا بيل بغا يطيح لنا في السيزان. هاد العظم هذا دابا غير العظم. العظم هذا العظم كيبدا به ليليز كيبدا بحال الفران ديال الياجور احمر. حنا دابا في المغرب يلاه بدينا كنخدمو على واحد البروجي باش برودويزي الكتريسيتي وانجيكتو في الريزو اونلاين. كاين ان اسبانيا قادرين في هاد المجال كيديروا هاد كرينيو داخل الضيعه كاين دي توربين كبار اللي كيدوروا بهاد لينيرجي ديال العظم وكيفورنيو الكتريسيتي وكيانجيكتيو في الريزو. حتى حاجه ما كدير داك العظم وداك الورق وداك العواد كيطحنوهم سيليلوز في لا سيليلوز كيعطوها للهيل وهاد العظم لينيرجي والبيل كيديروه علف ها البيل فين هذا. هادو البيل ولا كان المارجين كتسموها المارجين ولا البيل هادو اشنو كيديروا بها؟ اما كيديروا بها كومبوست كيخلطوا مع شي ماتير اورغانيك كيديروا بها الكومبوست اللي هو معروف هو التربه
غنيه كتسمى ليسون او لا علف البهيم كيديروا تركيبه علفيه كدار الانعام ولا الشركات ديال العلف كيديروا واحد النسبه مئويه في هذا الفطور هو انرجيتيك هو مهم كتغذيه الحيوانات البهيمات الحيوانات. هنا سيجي العيس هذاك ديال لي زو ايجي المياه المستعمله كتمشي ليه تما وكتبقى حتى للصيف عاد كتبخر. بعد شي ستاسيون ديال فيلتراسيون ديالك لي زو ايجي كنخلو هذا هو البرانسيب ديالك كنخلو حتى الصيف باش تبخر في الحراره. وهذا كاينو قلت لك قبيله كيمشي لينيرجي هذا هو داك العظم ديال العظم كيمشي لينيرجي كيدوه صحاب الفران ديال الياجور او لا كيدوه مثلا يلا بنخدموا حنا في المغرب على هذا الشيء. كاين واحد المشروع دابا كاين في الفرينرا ديال مكناس بيصوب به الكتريسيتي هو طاقه حراريه ويفالو ترانسميت اون انرجي الكتريك. كيف ذلك؟ انه هو هذا كيتبخر منه الماء كيسخن الماء واحد التمبيراتير اللي هي عاليه وذاك البخار كيدور لي توربين بحال البرانسيب ديال البراج. البراج داك الماء اللي كيدور دوك لي توربين الكبار باش يعطيو الضوء هنا داك البخار اللي كيبخروا ولا كيسخنوا به هذا الكرينيو كيعطي واحد البخار وكي انجيكتي افيك ان غون بريسيون باش كيدور لي توربين افيك دي ملتيبليكاتور باش كيدور التوربين واحد الدوره عاليه بور فورمي وهاد لي توربين اي سون اتلي ا دي زالتيرناتور ا دي زالتيرناتور بور برودوي ليكتريسيتي. غادي يخدموا عليه ان شاء الله على مستقبل ان شاء الله. تبارك الله. حنا كاينين دابا في قاعة تخزين ديال زيت الزيتون. كاين هنا 10 ديال لي سيترن كل وحده كتهز 30 طن اذا 300 طن ديال زيت الزيتون. ولكن للاسف هذا العام الزيت قليله في منطقه الصويره. هذه لاصال ديال ستوكاج استنصال كليماتيزي افيك ان كاباسيتي توتال ديال 300 طن. هنا كما تلاحظوا ان ترمومتر هذه كي انديك لا تمبيراتير انتيريور ديال لا سيتيرن وهذا سيتيرن سي سيتيرن اليمونتير دو برومي شوا. هنا كتلاحظوا دي غرادياسيون هاد غرادياسيون سي مونتير دو نيفو وشاك غرادياسيون كوريسبون توناج. باغ اكزومبل 1 متر 10 لو توناج ديالو دابا غتقرا في هاد لافيش هنايا. هنا هاد لي سيتيرن اي سون اون كومونيكاسيون اونتر او. On peut faire le transfert de la citerne, distribuer là tous les citernes au cas contraire. Là, c'est une porte visite. En cas de stockage, comme dégager la porte pour quand chez رايحة ما كتحيد ما كتديجاجا. وعندنا un porte visite là تما pour l'aération de la citerne. هنا كتلاحظوا هنا كاين un circuit d'azote. Le circuit d'azote, on va l'attaquer maintenant. Voilà le circuit d'azote. Le circuit d'azote, en cas de stockage des zitmatani pendant une année, quand attraper le vide de la citerne. En cas de citerne totalement rempli, donc le vide quand oxyder l'azote pour former le dioxyde d'azote. Au cas les ennemis de stockage sont trois. Les ennemis de stockage, trois. La température, l'oxygène et la lumière. Il y a un exit trois facteurs. Et le stockage, d'Iman, il doit être dans des récipients de l'inox, ou le gaz, ou le fkhar. Plastique, pour l'extravige, je ne connais pas plastique نهائيا. علاش؟ لأن البلاستيك كيتفاعل مع الزيت وكيبيرد لي كونستيتيون et principalement le polyphénol. هذا البوليفينول كيعطي واحد القيمه غذائيه الزيت مهمه. علاش؟ لانه هو ضد اكسده الخلايا السرطانيه وهو ستان اجون نيتويور ديال الجهاز الهضمي يدو بليس ضد الكوليسترول. علاش؟ لان بوليكسترافيج كيكون كومبلي اونتر 3 اي 8 لان عنده قيمه غذائيه مهمه. شوف البورسونتاج الى قليل بالنسبه لاكونت ديال الزيت. عاد البيروكسيد هو ستا انديس دو ستوكاج. اذا كان ستوكاج انفيريور ا 10 اون بو لو ستوكي
même 2 ans, et avec une dégradation qui est légèrement. Avec l'acidité. L'acidité pour l'extra vierge, inférieure à 0,3. Non 0,3, 0,8. Gîte vierge, au-delà, c'est une 8 courants. Voilà. وهذه شناهي؟ هذه سيتي ان بومب ديال ترانسفير كنجبدو الزيت من لينيتي من تريتيغاسيون في الداخل ديال لوزين وكنجبدو الزيت بور ديستريبيو على لي سيتيرن وكاين واحد السيركوي خارج برا هذاك بور لومباركمون ديال اسمو ديال الزيت اون فاغ الا شي واحد بيشارجي زيت اون فاغ كنلوحو ليه تما وواحد السيركوي صغير ورا تما افيك ان فان سيكسيونمون لابا هذا بور le conditionnement ou bien le remplissage des bouteilles à l'intérieur de la salle de conditionnement. Le remplissage, la consigne, 4 validée, pour 2 litres ou un quart de litre ou la 3 litres, ça dépend de la valeur de l'Itinta, ou la 25 litres, ou 4 parts d'amant automatique pour le remplissage, avec une balance. Une balance de 12 kg. Voilà. Là, c'est un bouchon, c'est un appareil les bouchons pour les bouteilles. Et là, c'est l'étiqueteuse. L'étiqueteuse sert à coller les étiquettes, le craie. Et là, quand on a l'appareil, il est très coûteux, très cher. 35 millions de centimes. 35 millions. Voilà, 35 000 centimes. هذه كدير les analyses pour le polyphénol, l'acidité, le peroxyde et même le rendement. Le rendement, par exemple, un camion, un pick-up, un chantillon quelconque, on va le broyer et on va le mettre dans cette plaque là-bas, ici, la pâte ici, et de même on le met ici et va donner le rendement en pourcentage. Le pourcentage d'huile et le pourcentage d'eau. Et donner le rendement exact. مهمة هذه بالنسبة للجودة ديال الزيت. Il y a un compresseur air pour le dégagement les corps étrangers sur les bouteilles. Il fonctionne comme ça. Pour impression d'air, pour dégager plutôt, pour dégager les corps étrangers sur les bouteilles. Voilà. هنا كندخلوا متجر للبيع كي تشوفوا الزيت اللي معروضه للبيع زيوت الشياط ماموكادور جير الأثمنة هي كاين ديال 3 لترو كاين ديال لترو كاين ديال 5 لترو هادو ديال 250 مليلتر 4 لترو هذا ديال 500 مليلتر نص لترو هذا ديال لترو وكاين حتى في البيدوات ديال البلاستيك ديال 5 لترو والقراعيد البلاستيك ديال لترو. هنا كيف كتشوفوا كيف تندخلوا في قاعة الاجتماعات تلقاو واحد بلاكا من مجموعة ذات النفع الاقتصادي ومجموعة التعاونيات اللي منخرطين في الجير. كاينه تعاونية الكراكا
كان تعاونية أدقي، تعاونية سيدي بونوار، تعاونية تيوت، تعاونية الفلاح، تعاونية الصويرة، تعاونية الشجرة المباركة، تعاونية عين الحجر، وتعاونية السلام. هذه واحد شهادة الاستحقاق اللي خدتها المجموعة تجي على الصعيد الوطني، الجائزة الأولى على فئة زيت الزيتون ذات النكهة التمرية الناضجة في سنة 2018، اللي موقعة من السيد وزير الفلاحة والصيد البحري، التنمية القروية والمياه والغابات. وكنشكرو السي عبد اللطيف اللي شرح لينا المراحل ديال طعم زيت الزيتون، وياسين اللي فتح لينا الابواب ورحب بينا.